انسان شاعر واكتب بيومك، وانا وداعتك ذواق ما مستحق بعلومك. قمت احسد شكو خياط، شكو خياط كان يفصل هدومك ويعرف قدارك يا الهيبة. هم مسوي روح انسان شاعر واكتب بيومك، وانا وداعتك ذواق ما مستحق بعلومك. قمت احسد شكو خياط كان يفصل هدومك ويعرف قدارك يا الهيبة. هنياله هنياله اللي يقول لك قوم خل ناخذ عليك قدار، يا الخياط يقومك وياخذ عليك. هنياله اللي يقول لك قوم خل ناخذ عليك قدار، وانت تقوم والخياط يشبر بالقميص شبار. اللي يحط ايده على كتفك كان لازم اصل اطهار، لان ربك طاهر يختار. ابو فاضل، ابو فاضل، ابو فاضل هم عندك قبل صحبان كانوا صوبك يسيرون، وامك تطبخ لهم زاد وانت تنقل الماعون. هم عندك قبل صحبان كانوا صوبك يسيرون، وامك تطبخ لهم زاد وانت تنقل الماعون. ربعك كانوا يشبعون من الصحن ويقومون، لو صفنا قبالك قضوها. من استشهدت عباس هم ظلوا ربع عندك، هم سمعوا بذاك اليوم شفك طاح من زندك، يذكرون المطالس ذاك. يحفظك ابو فاضل ابو علي. من استشهدت عباس هم ظلوا ربع عندك، هم سمعوا بذاك اليوم شفك طاح من زندك، يذكرون المطالس ذاك والبوسات اللي بخدك لو ماتوا قبلك. مولانا يا باب الله على بابك يوم خلينا نحسب خادم، والطين علق من جون مثل ما تكرم الوادم. يا باب الله على بابك يوم خلينا نحسب خادم، والطين علق من جون مثل ما تكرم الوادم. الرباطة شي من ربعنا. يا باب الله على بابك يوم خلينا نحسب خادم، والطين علق من جون مثل ما تكرم الوادم. حتى اقعد بين الناس واشد العلق فوق الراس، واذا نشدوني يا العباس اقول لهم من قمر هاشم. هون انا وزعت شفوف الرباط، هون انا وزعت شفوف الرباط، هون انا وزعت شفوف الرباط، هون انا وزعت.